السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الفيديو تاع اليوم نشوفوا ان اكزرسيس في لوبيراسيون يونيتير تحديدا في l'absorption. L'exercice تاعنا واش يقول لنا un mélange gazeux air ammoniaque contient 7% en volume de NH3. On veut ramener 7 teneurs à 0,1% en volume par absorption de l'eau contient 0,0011 kmol NH3 par kmol H2O. هذا عبارة عن le rapport molaire وهذا c'est une fraction. L'eau avec 0,00212 kmol NH3 par kmol H2O. هذا aussi c'est un rapport molaire. Le débit gazeux est 4 fois 10 à la puissance 4 mètres cubes par heure dans les CNT. Les CNT هي les conditions normales. Je نقصد بها les conditions normales. يعني température égale à 0 degrés Celsius, nombre de moles 1 mol, la pression égale à 1 atmosphère et le volume molaire égale à 22,4 litres par mol. La pression est de 1,15 atmosphère et la température égale à 20 degrés Celsius. هذوما les conditions اللي يخدم بهم الكولون تاعنا. La colonne est remplie d'origine A égale à 204 mètres moins 1, epsilon égale à 0,73. واش طالب منا في l'exercice هذا ولا واش حاب منا ان نلقو ونديرو la question 1. Calculer le rapport massique de NH3 à l'entrée et à la sortie, déterminer le débit massique de H2O, déterminer le diamètre C, le VG, le volume d'engorgement égal 70% de vitesse d'engorgement, voilà la vitesse de la colonne thermique, voilà la vitesse de gaz, VE, vitesse d'engorgement, VE, et le rapport de débit total L sur G égal à 2,4. أنا في لا سوليسيون تاعنا قبل ما نبدو نحلو لي كيسيون تاعنا ولا نلقو الحوايج اللي طالب منا هو نلقوهم، لازمني أول حاجة نرسم كولون دابسوربسيون تاعي. عنا لابا تاعو ولا من الأسفل تاعو وعنا لا أو تاعو. دوك راح نقسموه الكولون تاعي فاز ليكيد وفاز ليكيد وفاز غاز. واش راح نديرو؟ ديما لونطري تاع الغاز يجيني من تحت من أسفل لا كولون، نحب ندير SE ندير GE LE entrée 1 حساب بالرمز اللي نحبو انا، والسورتي تاعو ديما يجينا من الفوق. وعلاه خاطر ديما الغاز تاعنا خفيف يعني يطلع ديما نحو الفوق، يعني يجينا من الاسفل نحو الاعلى. اما الليكيد لا، الليكيد يجينا ثقيل يعني يدخل لي من فوق ولا من فوق لا كولون تاعي من لا تاع الكولون ويخرج لي من تحت. بالنسبه للديبي عندي جي اللي هو غاز، هو الديبي تاع الغاز تاعي ونرمز له Y E، يا اما فراكسيون مول اير فراكسيون ماسيك ولا رابور مولير رابور ماسيك، المهم نرمز له بالرمز Y. وسورتي تاعي جي اس و Y اس. ليكيد ندي L يعني الديبي تاع ليكيد L E L S ساب واش عندي، ولي فراكسيون ولا لي رابور تاعو ندير X. واضح؟ دوكا عندي لي فراكسيون فوليميك نرمز لهم Y ولا X، ولي رابور مولير ولا فوليم ولا لي رابور مولير ولا ماسيك ندير لهم X بوان. واضح؟ دوك راح نديرو لي دوني تاعنا. عندنا بالنسبه ل Y E اللي هو الفراكسيون فوليميك هو 7% بالنسبه للغاز، هاي 7% اون فوليوم دو NH3. كي نقسم على 100 تعطيني 0,07. الديبي تاعو ها عطاهولي، ها هو وين، ها هو لو ديبي دو غاز اي 4 fois 10 à la puissance 4 mètres cubes par heure. ها هي وين نكتبها هنا في لي كونديسيون نورمال. نرجع في السورتي تاعي عندي Y S إيجال 0,1%، 0,1% هنا. كي نقسم على 100 تعطيني 0,001. الديبي في السورتي تاعي ما عطاشهولي. دوكا نروحو للليكيد تاعي. الليكيد تاعي في لونطري ما عطانيش. عندي الاكس او بوين اللي هو لو رابور مولير في لونطري تاعي ايكال 0,011 كيلو مول NH3 بار كيلو مول H2O. ها هو وين مدهولي. وعندي كيف لو راب ولا دو ديبي تاعي في السورتي ما عطاشهولي.
وعطاني لو رابور مولير في السورتي تاعي، ها هو وين عطاهولي 0,00212 كيلو مول NH3 بار كيلو مول H2O. نكتبو هنا، نروحو لي كونديسيون اللي يخدم بها الكولون تاعي. الكولون تاعي يخدم في بريسيون ايغال 1,15 اتموسفير، ها هي وين كتبتها، وفي التمبيراتور تي ايغال 20 دوغري سيلسيوس. وعندي لو ا ولا لا سورفاس سبيسيفيك، ها هي ا ايغال 204 متر موان زا، وعندي الفراكسيون دو فيد، ها عطاهولي الفراكسيون دو فيد 0,73. دركا الغاز تاعنا هذا، الغاز تاعنا واش فيه؟ الغاز تاعنا واش فيه؟ فيه اير وفيه NH3. هذه المكونات اللي نلقاوها في الغاز. في لافاز ليكيد تاعي في لونطري ولا في السورتي، خاطر على لونطري ما عطاشها لي بيور، لونطري ما دخلش لي السولفون تاعي بيور، كون جا دخل لي بيور الاكس تاعي هنا نلقاوها زيرو. دونك هنا واش فيه؟ احنا نلقى فيه NH3 اللي هو اللي حابه نحيه انا من لافاز ليكيد فاز غاز، وعندي NH3 او عندي H2O ديتو H2O. هادم هما المكونات تاعي في كل فاز. ونروحو للبروميير كيسيون، هي كالكولي لو رابور ماسيك NH3 à l'entrée et à la sortie. دونك كيفاش نكالكولوهم؟ دوكا هنا انا كتبت لا سوليسيون نشرحها لكم برك باه ما يجيناش الفيديو تاعنا طويل. دوكا هنا قال لنا كالكولي لو رابور ماسيك اكس بار، لو رابور ماسيك ندير لهم اكس بار اي ايغريك بار. واضح؟ هنا روحوا في لا فاز ليكيد، هو قال لنا كالكولي لو رابور ماسيك دو NH3 à l'entrée et à la sortie. دوكا ال NH3 عندي في لا فاز ليكيد وعندي في لا فاز غازو. نبداو باللا فاز ليكيد تاعنا. لا فاز ليكيد تاعنا عندي فيها الاكس بار واش يساوي لي. درك الاكس بار تاعي مادام نفركتو على لو رابور ماسيك، يعني نستعمل لا ماس تاعي. كيفاش نكالكوليه انا لو رابور ماسيك تاعي؟ هو الام ولا لا ماس تاع NH3 اللي هو اللي حابه نخرجو انا على لا ماس اللي كاين فيه. دوكا في لا فاز دي كده عندي NH3 وعندي لاش دوزو. دوكا يعني هنا واش راح تجيني ام NH3 على ام H2O. هنا ما عطانيش هو في لي دوني تاعي، ما عطانيش لا ام NH3 ولا ام H2O. ها في لي دوني تاعي كي خدمنا نحنا هادو هما لي دوني اللي خدمت بهم، ما عنديش لا ماس تاعي تاع كل واحد فاهم. واش راح نديرو؟ لا ماس مولير تاعي ام كيف ما نحسبها انا لو ام لا ماس مولير تاعي عندي الان ولا نومبر دو مول واش هي لا ماس على لا ماس مولير، سواء لا ماس مولير NH3 سواء لا ماس مولير H2O. سما هنا الام تاعي كيف ما نلقاها هي نومبر دو مول فوا ام، يعني كمية المادة في الكتلة المولية. درك هنا هاني عوضت هنا عندي ان NH3 على ان H2O، يعني هنا ام NH3 واش راح تعطيني ان NH3 فوا ام NH3. وبالنسبة لا ماس مولير H2O ولا للماء هي ان نمبر دو مول H2O في ام H2O، يعني كمية مادة الماء في الكتلة المولية للماء. دوكا هذه ثانية معطاش اهالي. واضح؟ سما لازمني نحسب لا ماس مولير تاع NH3 ولا لامونياك تاعي ولا ماس مولير H2O. قبل الصحة عندي هذه MNH3 على MH2O عبارة عن فراكسيون مولير. عندي NH3 على NH2O سي ان فراكسيون مولير اللي هو مدهولي ها هو هنا واش عاطيني، ها واش كاتب لي هنا كيلو مول NH3 على كيلو مول H2O. واش معناتها نومبر دو مول NH3 على نومبر دو مول H2O. هذايا تسمى هذايا هي عبارة عن الإكس بوان تاعي. نروح نعوضها إكس بوان فوا دوكا تبقى لي هذاي هي ام NH3 على ام H2O. دوك كيفاش نحسب انا لو ام NH3 والام H2O؟ عندي الام H2O واش هي H2O من ماه متكون لي H2O تاعي متكون لي من زوج جزيئات H2O وجزيئه واحده اكسجين، من زوج جزيئات H وجزيئه واحده O. ها 2 MH يعني 2 في الكتلة المولية للهيدروجين زائد الكتلة المولية للأكسجين. الكتلة المولية للهيدروجين هي 1 والكتلة المولية للأكسجين هي 16. سما هنا واش راح تجيني 2 في 1 زائد 16 تعطيني 18 جرام على المول، وإلا 18 كيلو جرام على الكيلو مول. دوك نروحو لNH3.
لاناج 3 كيف كيف، لاناج 3 من الماء متكونت لي من ذرة ازوت و 3 ذرات هيدروجين، سمعها 3 ام اش، 3 ذرات ام اش زائد ام ان اللي هي عبارة عن ذرة واحدة. الاش هنا قلنا عليها الكتلة المولية تاعها 1 والازوت 14، سمح جيني 3 في 1 زائد 14 تعطينا 17 جرام على المول، ونروح نعوضها هنا. سامع لك واش راح نحسب؟ نحسب في اللونطري في السورتي. في اللونطري واش راح يعطيني الاكس او بار، واش يعطيني اكس بوان اللي هو لو رابور مولير في لو ام ان اش 3 على الام اش 2 او، يعني هنا واش راح تعطيني 0.011 في 17 على 18، واش راح يعطيني هنا 0.010. في الرابور مولار كنا نكتبو كيلو مول، هاي كيلو مول ان اش 3 على كيلو مول اش 2 او، هنا واش راح نكتبو؟ راح نكتبو كيلوغرام ان اش 3 على كيلوغرام اش 2 او، خاطر ولا سي ان فراكسيون و سي ان رابور ماسيف. نفس الحكايه بالنسبه للسورتي تاعي، السورتي واش راح يعطيني اكس بار اس ايغال اكس بوان اللي هي لو رابور مولار تاعي في ام ان اش 3 على ام اش 2 او، واش راح يعطيني لو فراكسيون مولار لو رابور مولار بالنسبه للسورتي تاعي هاو عطاها لي 0.00212 كيلو مول ان اش 3 على كيلو مول اش 2 او. هاي نعوضها هنا في 17 على 18 واش راح تعطيني 0.02 كيلوغرام ان اش 3 على كيلوغرام اش 2 او. هذايا بالنسبه لا فاز ليكيد. لا فاز ليكيد قلنا اللي فيها الان اش 3 زائد الاش 2 او. نروحو دركا لا فاز غازو تاعنا. لا فاز غازو تاعنا واش قلنا واش فيها لير، c'est un mélange air ammoniac، l'air plus l'ammoniac. دروك هنا في لا فاز ليكيد عطاني لو رابور مولير، مي هنا ما عطانيش لو رابور مولير. مي لو رابور ماسيك ديما يتحسب لا ماس مولير ان اش 3 على لا ماس مولير هنا اير، خاطر عليه في الغاز تاعي هنا الميلونج تاعي هو اير امونياك، مي في لا فاز ليكيد هو اير هو ان اش 3 بلس او. ثم هنا نعوض بنفس الطريقة اللي عوضنا بها، عندي ان ان اش 3 على ان اش 3 تعطيني ام ان اش 3 على ام ار، هنا باردون هنا ام ار. درك الايكغيك بار تاعي هنا، دوك هنا في الاكزرسيس في اللي فاز لي كده عطاني هنا لو رابور مولير عطاهولي، مي هنا ما عطاشولي. كيف راح نحسبو انا لو رابور مولير تاعي؟ لو رابور مولير تاعي ايكغيك بونشي هو ان ان اش 3 على ان توتال. واش معناها ان توتال؟ يعني نومبر دو مول ان اش 3 على نومبر دو مول الكلي تاع الميلونج تاعي اللي هو غازول اللي هو اير بلس ان اش 3. سما هنا واش راح تعطيني؟ هذه هي نومبر دو مول ان اش 3 زائد نومبر دو مول اش ان اش 3 بلس نومبر دو مول اير. واضح؟ نروح نعوض هنا، هاي عندي ان ان اش 3 على ان توتال، وهنا كيف كيف ان ار على ان توتال مضروبة في ام ان اش 3 على ام ار. وش راح تعطيني؟ قلنا هذي تولي لي ايكغيك بوان ان اش 3 وهذه ايكغيك بوان ار على ام ان اش 3 على ام ار. درك هذه ما عطاشها لي لو ام ار، عطيني غير لو ام ان اش 3. كيف راح نحسبها انا؟ واش عندي الايكغيك توتال بوان ولا لو فراكسيون ولا لو رابور مولير الكلي، واش هو لو رابور مولير بالنسبه لير زائد لو رابور مولير بالنسبه لان اش 3، ويعطيني هذا يساوي لي 1. قلنا يساوي لي 1. دوك واش تولي لي ايكغيك ار، راح نفرقوا على الايكغيك ار واش تساوي لي، هي ايكغيك توتال هنا عندي ما بوان هضربوا على رابور مولير. ها واش راح تعطيني؟ ايكغيك توتال ناقص ايكغيك ان اش 3. ايكغيك توتال هاي 1 واش راح تعطيني؟ 1 ناقص ايكغيك ان اش 3. وعندنا لا ماس مولير بالنسبه للار هي 29، قلنا يا اما جرام على المول يا اما كيلو جرام على الكيلو مول. حسب لي دونيني مدهم لي وحسب واش نخدم به. نروح نعوض هنا، تولي عندي ايكغيك بار او واش راح تعطيني؟ ايكغيك او في لونطري تاعي ان اش 3 على 1 ناقص ايكغيك اونطري ان اش 3 في لا ماس مولير لا ناش 3 على لا ماس مولير دولو. لا ماس لو ايكغيك اونطري هي قلنا 7%، سما 7% تاعي هذيك كي نقسمها على 100 تعطيني 0.07 على 1 ناقص 0.07 على 17.29. دوك واش راح تعطيني؟ هذه ايكغيك
bar E ولا لو رابور ماسيك في لا فاز غاز في لونتري ايكال 0.0441 كيلوغرام ان اتش 3 بار كيلوغرام ار. نفس الحكايه بالنسبه ل سورتي. تولي لي هنا بوان ان اتش 3 سورتي على 1 ناقص سورتي ان اتش 3 في لا ماس مولار ان اتش 3 على لا ماس مولار اش 2 او. واش راح تعطيني هذه؟ هذه في السورتي تاعي ايكال 0.011 0.1 على 1 ناقص 0.0 لا ماس مولار لا نشطر 17 ولا ماس مولار لير 29. واش راح تعطيني 0.306 كيلو مول كيلوغرام ان اتش 3 بار كيلو مول دير. تما هنا رانا حسبنا الفراكسيون لو رابور ماسيك تاعي في السورتي وفي لونطري بالنسبه لافاز ليكيد وبالنسبه لافاز. نروحو لدوزيام كيستيون. الكيستيون تاعنا الدوزيام هي ديتيرميني لو ديبي ماسيك دو اش 12. يعني هنا واش حاب يقولك القالي لو ديبي تاعي في لا فاز ليكيد اللي هو ال او. واضح ال او بالنسبه يا اما سورتي يا اما لونطري تاعنا. كيف ما احنا نلقو هذا تبعوا معايا. سما هنا واش راح ندير؟ لازمني ندير البيلون جلوبال والبيلون بارسيال. البيلون جلوبال واش يقول لنا؟ اي حاجه تدخل هي نفسها الحاجه اللي تخرج. دوكا نحنا الحاجه اللي تدخل نحنا قالينا لو ديبي ماسيك سما هنا جي بار كون جاني ديبي مولير جي بوان. دوك واش راح يجينا؟ عندي جي او ولا هي لو ديبي في لا فاز غاز في اللونطري زائد لو ديبي في لا فاز ليكيد في اللونطري بار لي زوز يعني الفراكسيون مولير ايغال لو جي اس بلس لو ال اس في السورتي تاعنا. نروحو بالنسبه لي بيلون بارسيل راح يدخل فيهم لو رابور ماسيك تاعي. عندي ايغريك او بار فوا جي او بار بلس اكس او بار في ال او بار حتى هي ايغال ايغريك اس بار جي اس بار في السورتي تاعي زائد اكس اس بار و ال اس بار في السورتي تاعي. دونك هنا لا كونسونطراسيون اللي مدها لي هنا في لي زيكزرسيس تاعنا كامل ما تفوتش ليا 5. يعني كي نقسمها على 100 ما تفوتش ليا 5. هاكم شفتوا بالنسبه لونطري تاعي ايغال 7% كي قسمتها جاتني 0.07 والاخرى كيف هي 0.1%. سما هنا لو ديبي تاعي في الكا هذا لو ديبي ماسيك كامل يتساوي بالنسبه لافاز ليكيد وكامل يتساوي بالنسبه لافاز غازو. يعني ال بار تساوي ال او تساوي ال اس وجي بار تساوي ال او جي او ايغال جي اس. ومن الديبي تاعنا واش راح يولي لينا؟ نجي ونكاين الجي في بلاصه ونكاين ال في بلاصه. ما هي نورمالمون واش راح تجي جي او ايغريك او ناقص جي اس ايغريك اس. بيان سور سي ان ديبي ماسيك يعني لي زوج راح يجوني بار تساوي لي ال اس اكس اس موان ال او اكس او. سما هنا جي خرجها عامل مشترك جي واش راح تولي لي ايغريك او موان ايغريك اس كامل بار تساوي لنا ايغريك بار ال بار في اكس اس موان اكس ال. دوكا نحنا عاملين نفركتو على هذا كيف ما احنا نلقو هذا. دروكا لو ال تاعي ال بار واش تساوي لنا؟ تساوي لي جي بار في الايغريك او موان ايغريك اس للزوز بار على الاكس اس موان ايغريك او. في لي كولون كونتر كورون في لي كولون تاع شوفوا معايا درك الايغريك اس تمشي لي مع الاكس او والايغريك او تمشي لي مع الاكس اس وعلى خاطر راهو كولون ا كونتر كولون. اش معناها كونتر كولون؟ حيجونا متعكسين. لونطري تاع الليكيد ماهيش نفسها لونطري تاع الغاز وسورتي تاع الغاز ماهيش نفسها سورتي تاع الليكيد. واضح؟ يعني اللي من الفوق هنا راح يجوني مع بعضاهم واللي من تحت هنا راح يجوني مع بعضاهم. هنا من الفوق عندي ايغريك اس وعندي الاكس او وهنا واش عندي الايغريك او والاكس اس. دركا هنا واش بقى لي؟ هذه انا حاسبينها هذه حاسبينها هذه كيف بار. واش بقى لي؟ بقت لي لو جي
جي بار ما عنديش، عندي دي بي فوليميك ونحن نسحقو دي بي ماسيك. دروكا هنا كيف ما احنا نلقاوها هذا، دروكا لازمني نكالكولي لي دي بي ماسيك. كيف ما حنكالكولي لي دي بي ماسيك تاعنا لو جي بار، كيف ما حنكالكولي دروكا لو في تاعي، لو جي في تاعي هو 4 في 10 قوة 4 متر كوب باغ اور. دوكا نحنا عندي المتر كوب، لازمني المتر كوب هذه تخرج تجي في بلاصتها كيلو غرام. وش هي اليونيتي اللي نلقى فيها الكيلو غرام؟ هي لا ماس مولير. دوك واش راح تجي عندي جي بار واش تساوي جي في رو ار في رو ار. يعني هنا خطروا عليه في لافاز ليكيد عندي عندي لو رو ولا الكتلة الحجمية للآخر. دوك كيف ما احنا نحسبوها؟ دوكا اول حاجه نحنا قلنا حنفرقتو غير على ماس تاع لاغ برك، يعني في اللونطري تاعي واضح غير لاغ خاطروا عليه. بعد كي يخرج لاغ راح يخرج لي لاغ بيور، ما يخرجش معاه لا نشطر ولا نشطر واحد يجيه اللي لا فاز ليكيد تاعي. واش راح ندير؟ لو جي بار واش راح تعطيني؟ هي جي اونطري نورمالمون في الاكس، نورمالمون هنا جي اونطري في الايغريك ار. دوكا مادام ما عنديش ايغريك ار انا راح نديرها هي واحد ناقص كيما درنا المرة ناقص إيكغيك اناش تروا اناش تروا. ها هي وين اللي هي تاع لونطري تاعي. تسمى واش راح ندير هنا؟ تولي إيكغيك تولي جي او يعني في لو رابور فوليميك تاعي في واحد ناقص إيكغيك او فوا رو ار تي. دوكا هنا اسكو عطاني هو لو ار تاعي؟ ما مادش هالي. تسمى واش ندير؟ لازمني نحسب الرو ار تاعي. كيف راح نحسبها انا الرو ار تاعي؟ الرو تاعي واش هي ام على في. دوكا نحنا الام على في كيف ما احنا نلقاوها. دوكا ما عنديش حتى معطيات، لا عطاني لا ماس مولير لا عطاني لا الام لا عطاني لا الفي. تسمى واش راح ندير؟ لازمني نستعمل قانون لو غاز بارفي، خاطر بعد نستعملو بالغازات بنسب كبيره هنا في الفينومين دابسوربسيون تاعنا. تسمى واش راح يجيني بي في ايكال ان ار تي. تسمى هنا واش راح تعطيني البي في الفي. تسمى هنا الان ما عطاش هالي، تسمى واش راح ندير لها؟ نروح نعوضها. الان واش راح تعطيني ام على ام ار. ها هاي ام على ام ار فوا ار تي. دونك واش ندير؟ نجي ونلقى الرو، خاطر الرو تاعي هي ام على في. واش تولي لي ام على في تساوي بي في ام على ار تي. يعني واش راح ندير انا؟ نهبط الفي هنا ونطلع الام هنا ونقسم على الار تي. درك الام على الفي هذه هي رو. ثم الرو تاعي واش راح تعطيني؟ هي البي ولا البريسيون في الام على الار تي. رو ار. نروح نعاود هنا في لي كونديسيون اللي نخدم بهم، لي كونديسيون تاع الكولون تاعي ماهيش لي كونديسيون سي ان تي. دونك واش راح تجيني لاتموسفير بالنسبه للوحدات اللي راح نخدم ديما. كي يكون عندي لا بريسيون بالاتموسفير لازمني الفوليوم تاعي لازم يكون ليا بالليتر، والار تاعي لازم تكون ليا 0.082. كي يكون عندي لا بريسيون بالباسكال، لا بريسيون تاعي باسكال بي ا، لازم هذا حيجيني متر كوب، والار تاعي لازم تجيني 8.31. بالنسبه للتمبيراتور تاعي، التمبيراتور تاعي ديما لازم تكون ليا بالكلفن، سواء نخدم بالاتموسفير ولا الباسكال ولا الليتر ولا المتر كوب. لا تمبيراتور لازم تكون ليا بالكلفن. كيف نحسبها انا بالكلفن؟ هي درجه الحراره بالدرجه المئويه اللي مدهنا كيما نحن عطاها لنا 20، عطاها لي 20 زائد 273 وكاين يجيلها 273.15. واضح؟ نروح هنا نعوض. عندي لا بريسيون تاعي عطاها لي 1.15 في 29 اللي هي على ماس مولير لاغ، والار تاعي قلنا مادام عندي هذيا بالاتموسفير هذه حتجيني 0.082 مضروبه في 20 زائد 273 تعطيني 293. الرو تاعنا واش راح تولي لينا 1.38 كيلوغرام بار متر كوب. دوكا كي نروح نعوض انا هاهي الروجي تاعي، نعوض في العباره اللي لقيناها المره الاولى اللي هي هاهي العباره تاعي، هاهي جي او في واحد ناقص ايكغيك او في رو ار هاهي عندي 4 في 10 قوه 4 في 1 ناقص 0.07 في 1.38. دوك كيما احنا كاع عندي هذا الدي بي تاعي فوليميك هي متر كوب بار اور،
ولا ماس مولير هي كيلوغرام بار متر كوب. المتر كوب يروح لي مع المتر كوب واش راح يبقى لي كيلوغرام بار اور اللي هو 51,336 كيلوغرام بار اور. هذا هو لو دي بي لي دي بي ماسيك بالنسبه لفاز غاز. دونك ال تاعي نروح نعوض في العباره اللي لقيناها المره الاولى اللي هي جي في ايغريك او موان ايغريك اس بار على اكس اس ناقص اكس او بار. قلنا ديما الايغريك او تجي تحتها ايغريك الاكس اس، والايغريك اس يعني في السورتي تاعي تجيني ديما تحتها الاكس او سوا مولير فوليميك ماسيك. المهم لازم الايغريك اونتري تقابلها الاكس سورتي والايغريك سورتي تقابلها الاكس اونتري. نعوض لو ال هي 51,336 في ايغريك او هي 0,0. هنا لو رابور ماسيك اللي حسبناه 0,0441 موان 0,306 على 0,02 موان 0,201. واش راح تخرج لي؟ تخرج لي 117,532.42 كيلوغرام بار اور. هذا هو لو ديبي ماسيك في لافاز ليكيد. دوك نروحو للكيستيون الاخر تاعنا هو ديتيرميني لو ديامتر سي في جي ايغال 70%. يعني هنا لو دي بي لو فيتيس تاع الغاز تاعنا هو 70% من الفيتيس دونغورجمون اي لو رابور دو دي بي تاعنا توتال ال سور جي ايغال 2,4. واضح هنا دونك هو واش طلب مني؟ حابه نلقى لو ديامتر تاع الكولون تاعي. لو ديامتر تاعو هذا كي ديه يجيني دي تاعي دي قداه. دوك كيما حتى نحنا نلقاوها هذه تبعوا معايا. دوكا لو ديبي تاعي ولا لو ديامتر تاعي حنا نلقاه في لا سورفاس. السورفاس تاعي وين راح نلقاها؟ نلقاوها في الديبي فوليميك بالنسبه لفاز غاز. دوك الديبي فوليميك بالنسبه لفاز غاز كيف ما نحسبوا هي لا سورفاس تاعي. لا سورفاس يعني لانترسيكسيون تاع الكولون تاعي مضروبه في الفي جي يعني في الفيتيس تاع الغاز تاعي. دركا لا سيكسيون تاعي واش هي بي نورمالمون ار كاري اللي نصف القطر مربع. نصف القطر واش راح يعطيني؟ هو لو ديامتر سور 2 كامل كاري. واش راح تعطيني؟ بي سور 4 دي كاري. دوك هنا لو في جي عطاهولنا هو واش قالينا في لو في جي تاعي واش قالينا هو 70% دو فيتيس دونغورجمون في او. يعني هنا هو 70% 70 قسمة 100 تعطيني 0.7 في انغورجمون اللي هو لو في او تاعي. درك لو فيتيس دونغورجمون هو اللي ما عنديش انا. لازمني لو فيتيس دونغورجمون باه نقدر نعوض ونحسب لو ديامتر تاعي. خاطر بالك نعوض انا في جي واش راح تعطيني بي اللي هي السورفاس تاعي اللي هي بي في دي مربع على 4 مضروبه في في جي. هاي في جي تاعي كي نخرج انا لا لو ديامتر تاعي دي نورمالمون جي دي مربع واش راح تعطيني 4 في جي في لو غاز ولا لو دي بي فوليميك لا فاز غاز على بي في في جي. درك هنا يمكن نحي المتربعتين ندير الجذر تاعي. دوك يبقى لي الاشكال نحنا هنا عنديش لو في جي. كيف راح نحسبوا لو في جي تاعي؟ لو في جي تاعي هنا يا اما نحسبوا غرافيكمون بالميثود ولا باللي دياغرام دو لوبو. دوك نديروا عليها اكزرسيس حتى هذه وكنقدر نحسبوا باللي كالكول. دوك هنا حنا هنا ما عطاناش لي غراف تاعي تما لازمني نحسبها ميثود اناليتيك يعني بالكالكول تاعي. تبعوا معايا كيف ما حنا نحسبوها. دوك باه نحسب انا لو في جي تاعي ها هو وين لو في او تاعي كيف ما حندير. دوك عندنا قانون لازمني نحفظوه اللي هو لوغ لوغاريتم ديسيمال اللي هو تاع لي بويسونس 10. واش راح يعطيني؟ يعطيني لو في او اللي هو لو فيتيس دونغورجمون في لا سورفاس سبيسيفيك في روجي لا ماس مولير لا فاز غازو ولا الكتله الحجميه في لا فاز غاز في مي ال اللي هي لا فيسكوزيتي في 0.16 اس 0.16 على الجرافيتي اللي هي الجاذبيه في روجي اللي هي لا ماس مولير لا ماس فوليميك في لا فاز اي ال هذه لا فاز ليكيد في الفراكسيون دو فيد او كوب يعني اس 3
في لا فيسكوزيتي في لا فاز ليكيد تاعي أس 0.16. واش تساوي لينا هذا؟ تساوي لينا 0.022 ناقص 1.75 ال سور جي كل أس 0.25 على رو جي في رو جي على رو ال الكل أس 0.125. دوك واش راح نديرو باه تسهل علينا؟ نروح نعوض هذوما اللي عندي كامل نعوضها، نحنا معناش لو غير في او نعوضهم بالقيمه تاعها. تسمى واش راح تعطيني لوغ في انغورجمون كاري في 204 اللي هي لا سورفاس سبيسيفيك، ها هي عطاها لي 204 في لا ماس ولا الكتله الحجميه في لافاز ليكيد. لافاز غاز انا حسبناها قبيله اللي هي 1.38. عندي لا فيسكوزيتي في لافاز ليكيد على لا فيسكوزيتي في لافاز غاز ديما تروح لي بواحد، خاطر ما مدشها لي هنا ونلقاهم قد بعضهم كي ما مدشها لي، كي نقسمهم على بعضهم يعطيني واحد. الجاذبيه هنا هي ديما 9.81 كما نعرفوها الجاذبيه الارضيه. في الفراكسيون دو فيد هذا عطاها لي هو 0.73. نروح نعوضها، هي 0.73 كامل مكعب مضروبة في لاماس مولير للماء هنا نعرفوها هي 1000. واش تساوي لي؟ تساوي لي 0.022 ناقص 1.75 كامل مضروبة في 1.38 على 1000 أس صفر اللي هي هذا يرجع على رو ال أس 0.125 في لو ال جي اللي هي 51336 على هنا العكس نورمالمون 1137300 و532 أس 0.25. هذه قداه نلقاها لوغ تعطيني هذه كاملة لوغ واش راح تعطيني 0.072 في مربع، وتعطيني ناقص هذه كاملة تعطيني ناقص 0.934. دوكا باه نحو اللوغ هذايا ديما ندخل ندخل ليكسبونونسيال تاعي. دوكا هذا ليكسبونونسيال راح تروح لي مع اللوغ واش راح تبقى لي 0.072 في كاري انغورجمون واش تساوي لي هذاك نطلعها للاس اكسبونونسيال راح تعطيني 10 ناقص 0.934. واش راح تعطيني في كاري الفي كاري تاعنا واش راح تعطيني نورمالمون 10 قوة ناقص 0.934 على 0.072. دوك واش راح تعطيني باه نحي التربيع ندير الجذر تاعو يعطيني 1.25 متر باغ. درك لو في جي تاعي دونغورجمون واش راح يعطيني هو 0.7 في خاطر عليه لو في جي واش هو 70% لو فيتيس دونغورجمون اللي هو 0.7 في انغورجمون. ها الفي انغورجمون هنا لقيناه 1.25 هاني ضربتها واش راح تعطيني 0.875 متر باغ سكوند. لازم يكون لي متر باغ سكوند. دوك واش بقات لي؟ دوكا هاني لقيت الفي جي تاعي بقات لي هذه لو جي ولا لو فيتيس تاعي في لو فيتيس فوليميك. هذا الفيتيس اللي مدهونه هو تاع 4 قوة 4 متر كوب باغ اور. هذا وين في لي كونديسيون نورمال ماهمش لي كونديسيون اللي يخدم بهم الكولون تاعنا اللي هو 1.15 اتموسفير ودرجة الحرارة 20 درجة مئوية. تسمى لازمني انا نحسب لو دي بي اللي تمشي به الكولون تاعي. دوك كيف راح نحسبو انا دي بي تاعي؟ دوك كيف راح نحسبو انا دي بي تاعي؟ كيف راح نحسبو؟ هندير كالكول لو جي. الجي تاعنا قلنا هذايا متر كوب باغ اور في لي كونديسيون نورمال. ها هما لي كونديسيون نورمال بريسيون 1 اتموسفير لا تمبيراتور 273 degrés سلسيوس اللي هي 0 كلفن هنا اللي هي 0 ديجري سلسيوس et le V égale à 22,4 ونمبر دو مول. نحنا درك لازمني نلقى الدي بي تاعي كي تكون عندي بريسيون 1,15 اتموسفير وتمبيراتور 20 ديجري سلسيوس. الحاجه الوحيده اللي نقدر نلقاهم ما بيناتهم ولا نجمع ما بيناتهم هو لو غاز بارفي ولا قانون الغازات المثالي. دوك واش راح نديرو في لي كونديسيون نورمال اللي قلنا لي كونديسيون نورمال تاعي هذوما اللي نهضر عليهم في ايغال ا اتموسفير و تمبيراتور
73 و ان مول و في 22,4 لتر باغ مول. هذوما نرمزو لهم بالان اللي هما لي كونديسيون نورمال، و لي كونديسيون تاع لي كولون نديروهم 2. سما حاجين بي 1 في 1 ايكال ان ار تي ان 1 ار 1 تي 1 و بي 2 في 2 ايكال ان ار تي 2. دوك احنا هنا ما خرجش لينا لو دي بي فوليميك. كيف راح نديرو انا دو بي فوليميك تاعي؟ اول حاجه نقسم لا 1 sur 2 ولا 2 sur 1 كيما تحبوا. راح تجيني بي 1 على بي 2 تعطيني في 1 على في 2 ايكال بي 1 على بي 2 في 1 على في 2 ايكال تي 1 sur تي 2. دوك هنا ما خرجتش لي لو جي ولا لو دي بي فوليميك. واش ندير؟ دي بي فوليميك ديما واش هو دي بي ولا فوليوم سور ان طون. دوك هنا راح تجيني في سور تي خاطر عليه لونيتي تاعو هي متر كوب باغ اور، تسمى فوليوم على لو طون ولا الزمن تاعي اللي هو في سور تي ايكال جي. هنا واش راح ندير؟ حنقسم في 1 على تي في 2 على تي، تولي عندي جي 1 اللي في لي كونديسيون نورمال اللي هي عندي 4 في 10 قوه 4، وعندي جي 2 سور تي في لي كونديسيون اللي يمشي بها الكولون اللي هي نحنا هم اللي نفركتو عليها. سما واش راح تولي عندي؟ انا ما راح تولي عندي بي 1 سور بي 2 في جي 1 على جي 2 ايكال تي 1 على تي 2. احنا نفركتو على هذه واش تولي عندي؟ روح ندي لو بي 1 و لي بي 2 للطرف الثاني. واش راح تولي عندي جي 1 على جي 2 ايكال بي 2 في تي 1. هاي بي 2 حتى نطلعها هنا تولي لي بي 2 في تي 1 والبي 1 نهبطها هنا خاطر على عبالنا كي يكون عندي طرف فيه ضرب ونجيه للطرف الثاني يولي قسمه، وكي يكون قسمه يولي لي ضرب، تولي عندي بي 2 في تي 1 على بي 1 في تي 2. دوكا راح نفركتو على جي 1، نفركتو على جي 1 سما هذه راح نداها نطلعها هنا. نفركتو على جي 2 ولا جي 1. درك جي 1 تاعي واش راح تولي لي؟ تولي لي جي 2 في 2 في بي 2 في تي 1 على بي 1 في تي 2. نروح نعوض هذه في لي كونديسيون نورمال تاعي 4 في 10 قوه 4 في لو بي 2 لي كونديسيون نورمال هي 1 اتموسفير في دوكا لا تمبيراتور تي 1 اللي هي في لي ماهيش لي كونديسيون تاع لو كولون. قلنا بالنسبة بي 2 اللي هي لي كونديسيون نورمال 1 في لا تمبيراتور بالنسبة تاع لا كولون تاعي اللي هي 20 بلس 273. هذا يقولنا تجي من درجة الحرارة لازم تكون لاي بالكلفن. قسمت لو بي ولا لي كونديسيون اللي يمشي بها ولا البريسيون اللي يمشي بها الكولون تاعي اللي هي 1.15 في درجة الحرارة في لي كونديسيون نورمال اللي هي ديما 0 درجه مئويه. كي نزيدها 273 تبقى لي 273. واش نلقاوها؟ نلقاو 37,329.336 متر كوب باغ اور. دوكا باه نحسب انا لو ديامتر تاعي لازم هذه تجيني متر كوب باغ سكوند خاطر عليه الفيتيس تاعي قيناه بالمتر. ها الفيتيس تاعي قيناه بالمتر على ثانيه، لازمني حتى لو دي بي تاعي يكون ليا متر على ثانية. سما هنا مش عندي انا عندي 1 ساعة تساوي 3600 ثانية. سما هذا حنهزو نقسمه على 3600. ها لو جي متر كوب على 3600 واش راح يعطيني؟ 37,329.386 على 3600. دوك نروح نعوض في الفورمول هذايا ونلقى الجامتر تاعي اللي هي جذر 4 في جي في اللي لقيناه على بي في في جي اللي هو الفيتيس تاعي بي عنا نعرفو 3.14. نروح نعوض ندير واش تساوي لي جذر 37,329.386 اللي هي هذه قسمة 3600 مضروبة في 4 على البي اللي هي 3.14 ولي فيتيس دونغورجمون هانا لقيناها ها هي وين 0.875. دوكا لو ديامتر تاع لو كولون تاعي نلقاه 388 متر. هذا نهاية الاكزرسيس تاعنا. يعجبكم الفيديو ديروا لنا جيم باه نزيدوا نكملوا لكم في اوتر اكزرسيس. بربي ان شاء الله لي زيكزرسيس الجايين راح نديروا فيهم لي نومبر دو بلاطو، كيف ما نكالكولو نومبر دو بلاطو، كيف ما نلقوا الديامتر تاعي بميثود جرافيك، كيف ما نكالكولو قلنا لو نومبر دو بلاطو غرافيكمون اناليتيكمون يعني حسابيا وبالنسبه بيانيا.